شلونكم، شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم اني فيديو جديد سنين. طبعا سحبة على القناة، سحبة يمكن سنة أو سنتين، ما عليه. اليوم حنحاول إنه نتدرب في map التدريب حقت Time Bomb. اللي ما هو عارف إنه أنا مرة noob في Time Bomb، لعبي تحت الصفر يعني. فاحنا نروح نتدرب في map التدريب، وبعد هيك يعني مثلا بعد أسبوع، أسبوعين، 3 أسابيع، ونحن نتدرب في نلعب بس map التدريب، ونشوف لعبنا كيف بيصير، هل نستفيد شيء ولا يعني زي العادة يعني. بس قبل ما نبدأ الفيد اشتركوا حطوا like ويلا نبدأ. okay، فطبعا بنبدأ بالكلاسيك، يعني الكلاسيك مرة سهل يعني، ذا لعبتي. طبعا حنبدأ من ال easy لل hard لآخر شيء. أعتقد ال easy هو بيكون مرة easy يعني سهل. please، ترى أنا أحب البوتات، ها أحبهم. لا لا تقول ذا bot، لا لك هاد مو bot. wait guys، شكلها تحمسنا يعني بزيادة، خصوصا إن صوت اللعبة مرة مرتفع، يعني صوتي ما هو واضح يعني أصلا. يلا بيموتني. أنا ما لا أعطيته نقطة، هيك النقطة راحت على الباطل يعني. يلا طبعا داري إنه لعبي تحت الصفر، بس يلا يلا ما عليه ما عليه، تحسن يعني. الكلاسيك سهلة يعني، أعتقد إنه الكلاسيك هو أكثر واحد أنا أعرف ألعب فيه يعني الباقي ما أعرف ألعب فيهم. يا رب يا الله، easy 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 easy. لا هدي هدي please. أكثر كلاسيك أنا أعرف ألعب فيه، ماني noob ذي الدرجة يعني، درجة إني ما أعرف ألعب الكلاسيك يعني. أصل الكلاسيك it's my game easy. فيعني طبعا بيتغير مستويات، طبعا بنلعب الحين في الكلاسيك في ال easy، بعدين نغيرها لل hard. طبعا نلف دورة يعني، إنه anyways بنلعب في ال jump بعدين نرجع للكلاسيك ونلعب فيه. يعني مثلا الحين بنلعب في ال jump، بنلعب في ال jump، اصبروا هنا بنلعب في ذا حق ال jump ذا مثلا. هنا حنوع وأخليه hard آخر شي صعب مرة، فحنوع هنا وحخليه hard، بعدين ألف دورة ولما أرجع له أخليه easy، فاهمين علي؟ ونفس الشي يتكرر في الاسم حقه. أدري شرحي يحتاج شرح، بس يا رب تكونوا فهمتوا يعني، سلكولي عاد. okay يعني ال jump شوي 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 يعني، بس هذول البوتات يعني ما أعتقد إنه يعتبر إني محترفة ولا إشي زي هيك يعني. okay هذا احتراف guys. oh my god، oh my goodness، no والله كنت قريبة. يلا ما عليه. أوه كيف كانت عنده انتقلت لعندي؟ هذا انتقال العدوى دي ولا ايش؟ oh my goodness، علق عنده. عمري ما سمعت ان البوتات يعلق عندهم يعني، بس يلا ما عليه. okay okay بحب اطلع هون. يه شكله بيعرف كيف يطلع الدرج. يه هذيك الحركة انا ما اعرف اسويها شلون هيك، ما اعرف اسويها يعني قلت لكم لعبتي تحت الصفر يعني. okay please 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 no. ايش ذا الغش؟ يبيني ادخل في فخه. يلا بيلقم بيلقم، داري انه انا محترفة، اقول لكم اصلا it's my game easy. يلا okay فزنا معه 5-1، ف it's good. okay فبدنا نروح عند ال jump الثاني، شكله محجوز يعني. anyways please اي jump. okay الحين وصلنا لذا، ذا بنخليه يعني ذا impossible زي على ما قريته. okay هذا زيه نفسه. okay زي ما قلت بتغير المراحل يعني، بس دي المرة ما لفيت عشان وصلت له. يما ال impossible أكثر من ذاك. easy اقول لكم easy. يلا ندعس. طبعا ما دعس على خلق الله، لا يعني لو كان خلق الله يعني لكنت ما دعست اصلا. ايش هذا؟ okay ما احب ادعس انا على الناس. bye. okay لا تحاول تهرب مني. I see you I see you. bye. يي لو عطاني. okay فله القم. طبعا زي ما قلت لكم بعد اسبوعين او اسبوع بنشوف لعبي شلون صار يعني، يا رب بس يتحسن ما يكون زي زمان. so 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 okay ذي اعطيتها له good في يعني. okay please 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 space on بس خلاص ببلع. بلقم بلقم بلقم. لا لا. لا يا الله والله بدعس عليه يا شيخ، لو خسر والله بدعس عليه. ايوه because okay عشانه عصبني. Anyways ما حيقدر يصعد عشان ال noob bot. اسمك bot، ما عم اسبك عشان اسمك bot. الكم الكم. So احس انه ما حاسه حالي انه ما هو في ال hard، حاسه حالي انه في ال easy. Okay هنا، okay كمان نحطه هنا. طبعا ليه الكلاسيك ما حطيته ذاك؟ ماني ما علي. سلكولي حسبي الله. ليه بيعطوني انا القنبلة حقين؟ ايوه تلقم تلقم، يستسلم لقدرك، تبا لك ولأعدائك. يلا bye. بيلقم بيلقم بيلقم، انا داري خلاص. yeah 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 لك نزلوني بالغلط هذولي. yeah شو هذا؟ عارفين نزلوني بالغلط، ايش هذا؟ Okay لا لا هذا ما هو bot، هذا اقص يدي لو bot. يلا بس سوي فيها محترف ها. يلا يلقم، يستاهل يعني، ما حد قال له يسوي فيها يعني انا ال pro، انا ماني bot. انت bot حبيبي، اسمك من اسمك bot، bot your name is bot. Bye. Okay GG، فايزين يعني ضامنين الفوز. GG. لو اعطوه له، ايوه اعطوه له القنبله. يلا اكثر شيء اخافه انه ذا في الكلاسيك معرق. اني في الكلاسيك يعني كلش معلقه في الكلاسيك، مره احب العب الكلاسيك يعني، بس ال jump والباقي ممكن يعني. So الحين بنروح هنا، بسم الله يا رب، اصبر اصبر، نصرف فلوسنا يعني. كل نختار kill effect، نعمل ذا ايش ذا. يلا نرتب الامور. ليش؟ يلا ما عليه ما عليه، نشتريها، نصرف فلوسنا على اشياء تافهة. يلا okay يا رب يا رب لا سهل علي بس يا رب. انا داري انه هو بيعرف يلعب ذا، دا في الكلاسيك دارية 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 خلاص. Okay طبعا الفيديو يعني يا رب بس الجودة تكون زي خلق الله بالفيديو. يلا بس انا فيها pro، انا المحترف ها. يلا بس يلا يلا بس يلا يلا بس يلا بس يلا بس يلا بس يلا بس يلا بس. احب اعطيه على اخ ثاني. لا لا بيعطيني الله يقطع شكلك. انا عن نفسي ماني عارفه شلون عم يعطيني على اخ ثانية، يعني ايش الغش ذا؟ اف ايش النفاق هذا؟ الحين بنعطيه على اخ ثانية لما تكون لك لك عم اعطيه ليه؟ لازم الزق فيه يعني. اف كل هذا وما يبي ياخذ. شايفين على حالكم؟ يلا استحي على حالك. وقسم يا ال noob يا ال noob يا ال bot. يلا اف عصبني. القم القم القم، بيلقم هنا، بيلقم بيلقم. المشكلة انه لصق يعني بيعرف كل خطواتي ذا ولا حافظهم حفظ. ايوه يلا اقول بس نتعلق. يلا اوف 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 على النت. يلا يلا بس يلا بس يلا بس يلا بس يا ال noob، يلا بس يا ال noob، يلا بس يا ال noob، يلا هدف يا ال noob، يلا هدف يلا هدف يلا هدف. يا الله يا الله يا الله، هطف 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 هطف. يا الله ايوه انا هذه هي فرصتي. ي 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 هربوا. ما لصق، انا لازم الصق فيه عشان اعطيه، هو كمان لازم يلصق عشان يعطيني. يلا ايوه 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 ايوه. يلا بنبعد عنه مسافة كيلومترات. نعم من هنا لهناك ما حيعطيني. يلا يلا بس يلا بس يا رب مو علي. يا الله يا الله، اكره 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 لما القنبلة تيجي علي. ايش هذا؟ ايش هذه الحركات؟ ها لا لا يا شيخ، لا يا شيخ، يا الله. Okay اعطوني فرصتي. ايش؟ لا فوق ما قلت فرصتي راحوا قالوا ما في فرصة عندنا. يلا بس يلا بس. ما لحقت. طب ما لحقت يعني ايش دخل؟ يا الله انه ما انجلدنا يعني، انه ما انجلدنا يعني. Okay وبس والله هذه كانت نهاية الفيديو يعني، خصوصا يعني كانوا مرة سهلين، خصوصا حق الكلاسيك يعني مرة easy يعني. ايوه يعني هزمناهم في ثواني يعني وضحاها. وبس والله اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like واشتركوا بالقناة، قربنا نوصل ل 500 مشترك. وبس bye.